السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد ديالي. اليوم غادي نديرو ان جاتو غلاسي. دابا غنبداو. المهم كما قلت لكم راه غنديرو لكم على مراحل. المرحله الاولى هي لو بسكوي جوكوند بالشكلاط، هو اللي غنديرو دابا، وعاد غندوزو للمراحل الاخرى باش ما يجيناش صعيب ويجينا ساهل، وغنعطيكم كل مقادير على حده. الوغ نبداو. بوغ لو بسكوي جوكوند غادي خصني 30 غرام ديال اللوز، ديال بودره اللوز. غادي خصني 50 غرام ديال بيض البيض، ها هو دايره انا هنايا. غيخصني 15 غرام ديال الدقيق، ها هو. غيخصني 30 غرام ديال السكر، ها هي هنايا. وغيخصني 15 غرام وحده اخرى ديال السكر، ها هي هنا. غيخصني 10 غرام ديال الزبده. غيخصني 10 غرام ديال الكاكاو. هذا كاكاو نون سكري، شكلاط نون سكري بودره. غادي يخصني واحد البيضه صافي. هذا ما كان، هادشي اللي غادي يخصني بوغ هاد لو بسكوي جوكوند. وخليكم معايا باش تشوفوا طريقه التحضير. الوغ البنات نبداو على بركه الله. انا غادي نستعمل هاد الروبو ديالي. غادي ندير كما قلنا 30 غرام ديال بودره اللوز. غندير معاها 30 غرام ديال السكر. كما قلت لكم راه كاينه 30 غرام و15 غرام. غادي ندير في هذا 30 غرام ديال السكر. هنا راه استعملت سنيده هذيك الرقيقه. غادي نزيد بيضه، هذيك البيضه اللي قلت لكم في المقادير. راه كيف ما كتشوفوا حنا درنا البيضه وداكشي ديالنا. غادي نديرهم يطربوا لمده 10 ديال الدقائق. الوغ كما كتشوفوا البنات، ها هو الخليط ديالي بياض كيف ما كتشوفوا معايا هنايا. الخليط ديالي بياض. دونك غناخذ هذا، غنحيدو، غنديرو في شي بول ولا في شي صالادي. وغادي ندوز نطرب البياض ديال البيض مع هذيك 15 غرام د السكر اللي بقات لينا باش يطلعوا ليا اونيج. وهذيك الساعه نكملوا البنات. ما قلتش لكم راني غربلت هنايا، غربلت السكر. هنايا البنات راني غربلت الدقيق والكاكاو. غربلتهم هنايا وخلطتهم وخليتهم هنايا حتى نزيدهم من بعد على لي بلون دو اللي غنطلع اونيج، وعلى هاد الخليط هذا اللي طلع لي هنايا. المهم اول حاجه غنديرو غنحيدو هذا باش نديرو لي بلون دو يبيضوا. الوغ البنات انا رجعت لكم من بعد ما غسلت هذاك الشيء ديالي. غادي ندير لي بلون دو هنا. قلنا عندنا 50 غرام ديال بيض البيض. غنخليه يطلع واحد شويه حتى يبدا يولي لي اونيج. عاد نبدا نزيد السكر بشويه بشويه. هاد السكر شنو كيدير؟ كيخلي لي هذوك هذاك النيج اللي كتطلع كيسيريها، بحال قلتو كيقصحها شي شويه، كيقصح ليا لي بلون دو نيج. دونك دابا لي بلون اونيج غادي نزيد عليه السكر باش يقصح ليا واحد شويه متى يبدا يبيض كيف قلنا. الوغ فوالا البنات، ها هو طلع ليا لا كريم، طلعت ليا اونيج. سي بون. دابا نقدر نستعملها. كما شفتوا انا هنا كنوجد لو مول. درت ليه هنايا البابي كويسون. غنديروا ليه حتى شويه في الجناب باش ما يقبطش ليا هنا في هذا. المهم بالنسبه لهذا المول البنات اللي غنستعمل راه فيه 20 سنتيمتر دو ديامتر، يعني فيه في القطر ديالو 20 سنتيمتر. باش يلاه يجيكم البسكوي بهذاك الغلظ وبهذاك اللي غادي خصو اللي غيجي مع هاد الكاطو اللي غنصوب. الوغ كما كتشوفوا البنات هنايا درت هذاك الخليط الاول اللي درنا ديال لي زامون. دابا غادي نشد هاد لو سالادي، غنزيد عليه الربع ديال البيض. غنزيد عليه الربع ديال لا ميرينغ ديالي. نخلط باش ما نطيحوش هكا.
بلا سباتول. غير بشويه ديليكاتمون حتى يدخل ليا كامل يتخلط ليا. فوالا من مورا ما تخليهاش شويه هادشي هذا، غادي دابا نحاول نزيد الربع ديال الدقيق والكاكاو، وغنبقى نزيد بالربع. غادي نزيد معلقه شكون هو الربع ديال هذا. صافي، وغادي نبداو عاوتاني بنفس الطريقه نخلطو، نفس الطريقه غادي نبداو نخلطو. فوالا ملي تخلط ليا غادي نرجع عاود غادي نزيد عاوتاني الربع ديال لي لا مارانغ، وغنزيد ثاني الربع ديال هذا ونخلط ونخلط ونخلط. جو في سا 4 فوا حتى يساليو ليا الخليط اللي عندي، وندوزو البقيه ديال اللي بقى داكشي اللي بقى لينا. الوغ انا ساليت الخليط ديالي. دابا غناخذ هذاك لو مول اللي كنت امباليتو بالبابي كويسون، وجدته انا قاديت وصوبته. المهم هنا في الجناب راني درت شويه الزبده باش يلصق ليا هنايا. دابا شنو غادي ندير؟ غناخذ هاد الزبيده هذه راني منسيتهاش، مازال ما وصلتش النوبه ديالها. غادي ناخذوها غادي ندوبوها وغنزيدوها على 2 المعالق من الخليط ديالنا. هانتوما بقاو معايا غنوريكم. كما قلت لكم البنات، ها هي زبده دابت. دابا غادي الزبده دابت ليا. هنا درت 2 معالق من الخليط ديالي اللي كنا صوبنا. دابا غنزيد هذيك هاد الزبيده هذه كنتسنى غير تبرد واحد شويه باش ما وغنزيدها هنايا على هذه، وغادي نخلطها مزيان قبل ما نزيدها على في السلادي. فوالا دابا غنبدا نزيدها وكنخلط. نخلطوها هكا كيما كتشوفوا البنات، تدخل هذيك الزبده مزيان في هذا. عاد نزيدها على الخليط الكامل، نزيدها دابا على الخليط الاخر. فوالا من بعد ما وزعت كاع هذاك الخليط على الخليط ديالي، على هذيك الزبده اللي زدت في هذاك شويه الخليط، عاد انكوربوريتها هنايا. غادي نخوي كلشي في المول وغندخلو يطيب على 210 درجه الحراره 210 لمده من 8 حتى ل 10 دقائق. هو في ساكته البنات. يمكن لكم ديروه بحال هكا تخويوه، يمكن لكم توزعوه بطريقه متساويه عن طريق سميتو البوشادوي. زعما ديروا دواره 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 دواره، زعما خط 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 حتى تساليو المول ديالكم باش يجيكم بطريقه متساويه، حيت هو راه كيجي خاسر وديجا طالع جوغ البيض كنا طلعناه اونيجو هذا، دونك كيشد بلاصتو متيبقاش يتحرك بزاف. صافي حاولت نوصلو غير شويه الجناب. دابا غادي نخلطو شويه مع هذا باش يحاول يشد لا فورم ديالو.
اي فوالا غادي ندخلو البنات للفران كيما قلت لكم على درجه حراره على درجه حراره 210. غنخليه يطيب بمده من 8 حتى ل 10 ديال الدقائق ونرجع لكم. اي فوالا البنات، ها هو لو بسكويت ديالنا دار طابلينا. غنخليه حتى يبرد مزيان. عاد غادي نحيدو من لو مول ديالو. انا حاطه هنايا، غنخليه حتى يبرد ونرجع لكم. الوغ البنات، انا رجعت لكم في المرحله الثانيه من تحضير هاد لو غاتو. ان فيت هذا سي ان مونطرمي فرامبواز. نزيد ما قلتش لكم. غادي نديروه بلي فرامبواز. غيكونوا فيه دي فرامبواز داخل اونتي، وغنديروا فيه ان كولي دو فرامبواز. حنا مازال ما وصلناش للفرامبواز. دابا غادي نصوبوا لو كروستيون براليني شوكولا. غنقول لكم شنو فيه. الوغ البنات، نكملوا مع المقادير. قلت لكم عندنا 60 غرام ديال لي كريب دونتيل اللي هما هادو. مشوش كتعرفوهم ولا لا؟ دي كريب دونتيل مقرمشين. شفتوا كيفاش اصلا انا غادي نفرتتهم دابا. انا استعملت هاد لا مارك غافوت. نوريكم كيفاش داير الباكي ديالها. ها هو الباكي ديالها، غافوت كريب دونتيل. هما هادو. خديت هنايا 60 غرام ديالهم. انا غادي نفرتتهم من بعد. خديت غادي خصني 35 غرام دو شوكولا براليني. ها هو هذا اللي هو لهنايا. غيخصني 25 غرام ديال شوكولا بلون. ها هو هو هذا الشوكولات الابيض، وهذا شوكولات براليني. غادي خصني 90 غرام ديال براليني. انا خديت هذاك البراليني اللي كنا وجدنا، خديت منه 90 غرام. غادي خصني 8 غرام ديال الزبيده. المهم بالنسبه للشوكولات اللي كنستعمل البنات هو هذا نيسلي. هذا سي لو شوكولا براليني، وهذا سي لو شوكولا بلون اللي غادي نستعمل في هذا الشيء هذا. بغيت نوريكم حتى لي مارك باش في حاله اذا بغيتو تشريو هذا الشيء تاخذوا الماركات مزيانين. فوالا البنات، نبداو على بركه الله. اول حاجه غنديرو هي غنفرتو هذا. خذوا علينا هذا الشيء من هنا. اول حاجه غادي نديرو هي غادي نفرتو لي كريب دونتيل. خصهم يتفرتو، يبقاو شي طريفات هكا ماشي يتفرتو كاع كومبليتمون. يبقاو عندنا شي طريفات، خصهم يبقاو عندنا شي طريفات كبار. المهم حنا غنحاولوا نفرتوهم بطريقه بيدي هكا. هادو هما اللي غادي يعطيونا لو كوتي كروستيون لهاد الطبقه اللي غادي نصوبو دابا. فوالا البنات، هانتوما كيفاش كيجيو هاد لي كريب دونتيل مفرتين. البنات حنا وجدنا لي كريب دونتيل. حاولنا شويه نهرسوهم هكا باش يجيونا يعطيونا لو كوتي كروستيون كما قلنا. دابا غادي نبداو. غادي نوجدو اول حاجه غادي نديرو الشكلاط الابيض، وهذا غندوبوهم. انا غندوبهم او بان ماري. تقدروا ديروهم في الميكرووند الا عندكم. ديروهم هكا مع الزبده ديالهم وديروهم في الميكرووند ودوبوهم، وغادي يخرجوا لكم قادين. انا غنديرهم في البان ماري كما قلت لكم. عاد ابري نكملوا نصوبوا البراليني. نصوبوا بلوتو لو كروستيون. الوغ اول حاجه غادي نديرو غادي نحط هنا هاد لي كريب هادو. باقي واحد. دابا غادي نزيد ليه لو براليني قبل ما نزيد ليه الشوكولا. نحاول نخلطو معاه. صافي غنخلطو مزيان لو براليني مع هاد سميتو مع هاد لي كريب.
غنزيد عليه الشوكولا. البنات من بعد نزيد الشكلاط دايب وزدت البراليني كيولي بحال هكا الشكل ديالو. انا غادي نيطاليه فوق هذاك لو بسكوي ديالي. فوالا لو بسكوي راه كيجي زوين البنات، كيجي فريمون خفيف خفيف. غادي نبدا نحط هكا ونيطاليه، نحط لاباف كما كتشوفوا. راه هذا هو اللي كيعطي لو كوتي كروستيان لو غاتو ديالنا. غادي نحاول ندير نرجع ليه لو سيركل ديالو باش نعمر حتى الجناب، باسكو ما يمكنليش نعمرهم بحال هكا. نرجع ليه لو سيركل ديالو باش نقدر نعمر حتى الجناب ديال لو بسكوي. فوالا البنات كما كتشوفوا انا درت الطبقه ديالي فوق لو بسكوي. ها هي ايطاليتها مزيان على دو لا سباتول ياك. دابا غنخليها خصها ساعه تبقى في الثلاجه. غادي نغطيها مزيان وغادي ندخلها الثلاجه لمده ساعه وندوزو المرحله الثالثه من هاد الكاطو ديالنا. البنات انا رجعت لكم باش نديرو لا troisième étape اللي هي لا موس بافاواز او فرامبواز اي او شوكولا، هي اللي غنديرو نوجدو دابا. الوغ شنو غادي خاصني 200 غرام ديال الشوكولا نوار. ها هو انا خديت هذا ديال لينت، هذا البنات 70% كاكاو. غادي خصني 240 غرام ديال بوري ديال فرامبواز. غادي خصني 110 غرام ديال الحليب اونتي، غادي خصني كامل زعما. غادي خصني 200 غرام ديال لا كريم ليكيد اونتيير حتى هي. غادي خصني 30 غرام ديال السكر، ها هو هنا. غادي خصني 45 غرام دو جون دو، ها هو 45 غرام ديال الصفر ديال البيض. غادي خصني 5 ديال الورقات ديال الجيلاتين، ها هما. هاد الجيلاتين راه ديال البقر ماشي ديال الخنزير ولا هذا حلال هذا. غادي خصني 130 غرام ديال الفرامبواز وصافي. هادشي اللي غيخصني باش نصاوب لا موس بافاواز ديالي. اول حاجه غندير غادي ناخذ لا جيلاتين غنديرها في الماء بارد، وديك الساعه غادي نمشي باش نغلي شي شويه هذيك لا بيوري دو فرامبواز. وهانتوما معايا هنا البنات درت نصف الكميه ديال الكولي ديال الفرامبواز 120 غرام اللي درت هنايا. غادي نديرها فوق العافيه تسخن ليا واحد شويه، المهم تبدا تغلى. عاد غادي نخرجها والنص الاخر غادي نديرو في ان سالادي. الوغ البنات لا جيلاتين ها هي درتها في الماء بارد. غادي نخليها شويه هرس هذوك الوراق 5 ديال الورقات ديال لا جيلاتين انا درتهم هنا في الماء بارد. غادي نخليه غنمشي نشوف الكاسرونه ديالي غنخليها حتى تغلى. هذاك سميتو هذاك الكولي عاد نزيد ليه لا جيلاتين. وعاد هذيك الساعه غادي ندوب غنزيد عليهم النص الثاني ديال الفرامبواز. الوغ كما كتشوفوا البنات ها هي بدا كيغلى ليا الكولي. ها هو هنا بدا كيغلى. غنزيد عليه نعصر هاد لي فوي باش تشوفوني. غادي نعصر هاد لي فوي هكا بيدي من الماء، نعصروها هكا من الماء مزيان وغادي ندوبو هنايا في هذا محطو باقي سخون.
صافي دابا كنظن انه دابت ليا لا جيلاتين هنايا. نخلط مزيان حتى تذوب ليا مزيان. شوفوا هي بقات كتبان واحد الوريقه هاد دابا غنزيد نص ديال الكولي ديال الفرomboise اللي كان بقى ليا، نزيدو هنايا وغنخلط كلشي. دابا ملي وجدات ليا هاد الخليط هذا غادي ندوز باش ندوب الشوكولا نوار، وهذيك الساعه هانتوما معايا انا عاود غادي ندوبو في الباماري. الا بغيتو تذوبو في ميكرون تقدروا تذوبو في ميكرون. كما كتشوفوا البنات هنا غادي ندير الشوكولا نوار ديالي. فوالا غادي نديرو في الباماري وغيدوب ليا وغادي نرجع لكم. الوغ البنات انا كيف ما كتشوفوا رجعت للروبو ديالي. غادي نطلع شويه هاد صفرة البيض مع السكر نخلطهم شي شويه ونرجع لكم. هانتوما غنزيد عليه السكر وغنخليه يطيب. مازال البنات ما ساليتش، غنخليه مازال شي شويه يتقرب. غادي هنا درت الحليب ديالي في كاسرول، غادي ندخلو غنديرو فوق العافيه يفاد ليا شويه بين ما كملت هنايا تطرب وبين ما داب ليا الشوكلاط. وهانتوما معايا. الوغ البنات من بعد ما ذوبت الشوكولا ديالي وطربت البيض ديالي غنزيد ليه الحليب خليته حتى فاض. هذا غنبدا نخلط هنايا كنخلط او ميم طون غادي نعاود هكا من بعد ما نخلطو مزيان غنعاود نديرو فوق العافيه واحد شويه. ما غاديش نبقى نخلط حتى غادي يعطيني واحد لا كريم انغليز. انا رجعت ولا كاسرول كيف ما كتشوفوا غنعاود نحطو فوق العافيه وغادي نبقى نخلط. انا غنجيبكم معايا باش تشوفوا كما صار. كما كتشوفوا البنات انا هنايا غنبقى نحرك. درت البيض والحليب هنايا فوق العافيه. غادي نبقى نحرك حتى يوصل ليا ل 83 دوغري. هانتوما البنات دابا خصني نبقى نحرك حتى توصل ليا 83 دوغري. فوالا البنات كما كتشوفوا ها هو الشكلاط ديالي داب ليا كامل. نحيدو من فوق العافيه. هانتوما شوفوا كيف ما داب ليا مزيان كامل. نحيدو فوق العافيه وغادي ندوزو نكملو البقيه ديال. هنايا البنات راني خديت هذيك لا كريم انغليز وزدت عليها داك الشوكلاط اللي ذوبت بشويه كيف ما كتشوفوا. انا زدت مازال هذاك الشيء اللي بقى ليا من الشوكولا كامل وغنخلطوها مزيان حتى تطلع ليا بحال الكاناش. وهذيك الساعه هانتوما معايا باش تشوفوا لي ريست. الوغ كيف ما كتشوفوا انا خلطت هنايا الشوكولا مع لا كريم انغليز. صوبت بحال صوبت ان كاناش. دابا هانتوما شوفوا كيفاش كيبان. دابا غادي نزيد لا بوري وانا كنخلط. هاد لا بوري ديال لي فرونكواز تنزيدها وانا كنخلط. كيفاش كتجي ما عرفتش واش ها هي. هنا زدت الكولي ديال الفرomboise على الخليط ديالي دابا غادي نخلطو مزيان. زدتو بشويه كما شفتوا كيعطيني هاد لا تيكستور. دابا البنات غادي نشدو لا كريم. اصلا كنصحكم اون فوا في الاول تعبروها وداكشي ترجعوها للكونجيلاتور باش تكون بارده باش تطلع لينا مزيان. غادي نطلعوها اون شونتيي. المهم تقدروا ديروها هي ولو بول وحتى الفوي في الثلاجه باش هكا تجي لكم بارده وتطلع بالزربه. فوالا البنات هذه راه كنت حاطاها في الثلاجه باش تبرد لا كريم حتى هي. غادي ندير لا كريم اللي هي صافي. غادي نخليها غنديرها تطحن ليا لمده 5 دقائق وغادي نزيد ليها هاد شونتيفيكس. هذا البنات هو واحد الخنيشات كيتستعملوا باش تفيكسي الشونتي ما يطيحش ليك تبقى ديما واقفه. غادي نديرو مع شويه ديال السكر وغنزيدو عليها. نتوما كيف ما كتشوفوا البنات طلعت ليا لا كريم شونتيي. دابا غنبدا نزيد عليها اون 3 فوا هذاك الشوكولا كولي د فرomboise كريم انغليز اللي كنا خلطنا. غنبداو نزيدو عليها بشويه بلا ما نطيحوها. وهانتوما معايا باش تشوفوا لا فاصون باش غادي نخدمها.
دابا غنزيد عاوتاني الثلث الثاني وغادي نخدمو حتى هو بشويه بشويه. نتوما غادي نزيد دابا الثلث الاخير. فوالا البنات، انا ساليت لا موس بافاغوازكي ديالي. هانتوما شوفوا كيفاش كتجي غزاله وعاقده وشاده في راسها. غادي دابا نبدا نونطي الكاطو ديالي، وهذه هي المرحله الرابعه ما قبل الاخيره. نازل لينا الكلاصاج ميغوار اللي غنديروه غدا ان شاء الله، حيت غادي نخليها توت اون نوي اللي هي في سميتو، نخليها الليله كامله في الثلاجه. هنا انا خديت هاد لو سيركل باش يشد ليا لا فورم وداكشي. هنا حطيت لو بسكويت ديالي اللي فوق منه درنا لو براليني، لو كروسيون براليني شوكولا. هنا حطيته شويه بايد باش هنايا باش الجناب يجي فيهم كلهم لاموس، والكاطو ما يجي حتى نقطع. كيف ما شفتوا انا خليت واحد شويه ديال لي سنتيمتر اونطر لو سيركل اي لو غاتو ديالي. دابا غادي نخوي النص ديال لاموس وغادي نحط لي فرامباز ونخوي النص الثاني. نديرها بلا سباتول بشويه بشويه. الطبقه هذه غادي نحطوا دي فرامباز نحطهم بحال هكا. بوغ الناس اللي ما بغاوش يديروا الفرامباز راه يقدروا يديروا شي حاجه اخرى، ويقدروا كذلك يعوضوا هذا في بلاصه الكولي اللي درت انا ديال الفرامباز، يديروا حاجه اخرى. مثلا كولي ديال شي با ديال الخوخ، اللي بغا يدير الخوخ لداخل ديالها ويدير الخوخ لداخل باش تجي مواتيه في المذاق. مبقاش لي هنا بزاف، نحيدهم مش مشكله. وغادي نحط هذه ملي حطينا هادشي هنايا كيف ما كتشوفوا وزعتو على كاع اللافات. غادي نخوي دابا الطبقه الثانيه ديال الموس. الوغ فوالا البنات، كيف ما كتشوفوا انا ساليت هادشي. كيف ما كتشوفوا ما قدرتش نسرح مزيان هادشي بلا سباتول حيت هذا حابسني شويه. المهم انا غادي نخليها حتى تبدا تبرد شي شويه، عاد غادي نعاود نسرحها باش تشد ليا شويه في راسها وتجيني سهله. حاجه اخرى تاني انا غنديرها في الثلاجه لمده ليله كامله، وعاد غادي نخرجها. هذا غدا غنرجعو باش نوجدوا لو كلاصاج ديالها، ونرجع معكم البنات باش نوريكم طريقه التقديم وطريقه التزيين والشكل النهائي ديال هذه الحلوه ديالنا.
البنات رجعت معكم في المرحله الاخيره اللي هي الكلاصاج ميغوار وطريقه التقديم ديال الكاطو ديالنا اللي وجدنا في هاد اليومين هادي. الوغ اول حاجه غادي نقدم لكم المقادير اللي غيخصوني بوغ هاد لو كلاصاج. غادي يخصني 75 غرام ديال الماء، غادي يخصني 150 غرام ديال السكر، 150 غرام ديال السكر، 150 غرام ديال الجلوكوز، 150 غرام ديال الشوكولا بلون، 5 ديال الوراق ديال الجيلاتين ها هما حطيتهم ديجا هنايا باش نخوي عليهم الماء بارد ونخليهم يطلقوا شويه. هنا درت لو كولورون الاحمر، الكولورون الاحمر هو اللي غادي نستعمل. وغادي خصني 100 غرام ديال لو لي كونسونطري. فوالا هادو هما المقادير البنات اللي خاصيننا. فوالا البنات انا جبت الكاسرونه ديالي، غادي ندير فيها اول حاجه هاد الماء، غادي نزيد السكر لهاد الماء، غادي نزيد الجلوكوز، نحاول نخوي هاد الجلوكوز ديالي كامل هنايا. صافي غادي نديرو هادشي فوق العافيه فوق النار. انا درت هادشي فوق النار، غادي نخليه صافي، غنخليه حتى يبدا يطبخ حتى يوصل ليا 103 دوغري. عاد هذيك الساعه غادي نزيد ليه لا جيلاتين فاش نعصرها من داك الماء والشوكولا. دابا ملي كيبدا يغلى ليا البنات غادي ندير فيه هاد الترمومتر وغادي نخليه حتى يوصل ليا درجه الحراره 103. صافي وصلت لي 103. كنحيدها من فوق العافيه البنات. دابا غنزيد لا جيلاتين غنعصرها، هذا نبعدو شويه، نعصرها في يدي هكا هاد الماء، نزيد لا جيلاتين فهذا ونخلط مزيان حتى تذوب. هادشي كاع كتبان. غنزيد شوكولا، درنا دابا الشوكولا، غادي نزيدو عليه لي كونسونطري. انا هنا زدت لي كونسونطري، غادي نقص واحد شويه هنايا قبل ما نزيد الكولورون. غادي نزيد لو كولورون، نشوف شمن اللون غادي يعطيني. عطاني وقيله غير الغوز، مازال خصني نزيد الكولور حيت انا بغيت نديرها حمراء. نزيد شويه الكولورون، نزيدو عاوتاني نخلطو هنا. نزيد مازال مقنعنيش هاد الاحمر هذا، خويته كامل. دابا خصو يقنعني حيت سالات ليا. الوغ حنا غنخليوها هكا، نشوفوا شحال وصلت في لا طومبيراتور. دابا وصله 54.2 كما كتشوفوا. خاصني نمشي نجبد الكاطو ديالي بالزربه حيت خاصني ندير الكلاصاج فاش يكون وصل 32 درجه 32 دوغري. ها هو الكاطو ديالي خرجته، غنشوفوا شحال وصل. ويلا وصل 50 دوغري، غادي نخليه حتى يوصل ليا 32 دوغري عاد غنخويه. الوغ كما قلت لكم البنات، ها انا درت لا جيلاتين في الماء بارد. دابا اول حاجه غادي نديرو في واحد الكاسرونه، غناخذ هذا الماء اللي عندي هنايا، السكر والجلوكوز،
غادي نديرهم في كاسرونه وغادي نخليهم حتى يبداو يطبخوا ليا على درجه يوصلوا ليا لدرجه الحراره 103. عاد هذيك الساعه غادي نزيد لا جيلاتين ونزيد الشوكولات ونزيد لي كونسونطري، عاد نزيد الكولورون. وهانتوما معايا باش تشوفوا لو ديتاي ديال هادشي. غنجيب اون كاسرول ونرجع. الوغ البنات نبداو. ملي وصلت ليا 32 غادي نخوي لو كلاصاج. خويت لو كلاصاج وخليته يسقطر. دابا غنستعمل هذاك شويه اللي كنت قلت لكم خليته بيض. انا خويت لو كلاصاج عليها كامله، زدت عليه هذا البيض هنايا في هذا لو كوتي هذا. صافي خليتها، غنخليها حتى تقطر ليا مزيان من هذا لو كلاصاج يتقاد ليا هنايا فوق الكاطو. وغادي نزوقها بدي فرامبواز. كوكو بنات، فوالا هذا هو الشكل النهائي ديال الكاطو ديالي. كيف ما شفتوا انا خويت عليه شويه، خويت هذاك لو كلاصاج ميغوار وزوقته بهاد لي 3 فرامبواز. كيف ما كتشوفوا درت هنا غير شويه النعناع. كيف ما كتشوفوا هنا زوقته بلا كريب دونتيل من التحت ديالو كامل. صافي بريزونطيتو في هاد البلا بحال هكا البنات. كيجي غزال البنات. شوفوا هذا راه فريمون ميغوار. ما عرفتش واش غادي تشوفوا على حساب الظل. هانتوما شوفوا يدي، هانتوما هنا راه كيبان لكم هذا الانعكاس ديال هاد الابره البيضاء هنايا. المهم راه جا زوين البنات. فوالا البنات، هذا هو الشكل النهائي ديال الكاطو ديالي. كيف ما كتشوفوا هذا كيف ما قلت لكم سي ان اونترومي شوكولا، ان اونترومي شوكولا فرامبواز. كيجي غزال وكيجي بنين البنات. دابا انا من مورا ما المهم من مورا ما نديروا ليه لو كلاصاج ميغوار وداكشي خصو يرجع للثلاجه باش يلا لو كلاصاج يشد في راسو. هذيك الساعه انا خرجته وزوقته بلي فرامبواز وهذيك الورقه النعناع وبريزونطيتو. كنشكركم البنات على المتابعه. و الا شي وحده فيكم جربات هاد دو غاتو تخلي ليا اون كومونتير كيفاش جاها. كنشكركم على كلشي البنات. بارطاجي لا فيديو، اللي ما مابونياش تابونا. كنشكركم بزاف. اي نخليكم في رعايه الله حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. فوالا البنات، انا هنا قطعت منها واحد لي دو مورسو بغيت نوريه لكم. هنا رزت عليها سكر كرانولي في الاخر. ابخي شوفوا كيفاش جات. شفتوا راه كيبانوا الطبقات ديال هذا. هي الطبقه ديال البسكوي اللي صوبنا لو بسكوي جوكوند. هذه الطبقه ديال لو كروستيون براليني شوكولا. وهذه لا موس ديالنا اللي صوبنا ابخي لو غلاصاج. هانتوما شوفوا راه لي فرامبواز كيبقاو يبانوا. لي فرامبواز كيبقاو يبانوا لداخل فاش كتقطع كيبقاو يبانوا لي فرامبواز ديالها. وفوالا البنات راه كتجي فنه وكتجي غزاله. بصحه والراحه. جربوها وردوا عليا.